مساء النور لاحلى اميرات واحلى كبيدات واحلى بوغوسات واحلى الفئات. درت واحد التبحيره، يا سلام. دابا جينا عاوتاني لواحد l'appartement جدا في نفس la résidence ديال داك النهار، حيت ملي بدلنا هاد la résidence هادي البارح كاينه وحده حالتها ما عجبتنيش، فغنوريكم. شوفوا ياسمين راه هدا، ياسمين تسناي، ياسمين راه توريني الدار حيت شفتها قبل مني. la résidence اللي وريتكم déjà داك النهار، الصراحة عجبتني هاد la résidence بالنقا نقا AP2. وعرفتوا مع دابا شهر 8 ما كاينش فين تحطوا رجليكم والاثمنه غلاو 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 غلاو. وغادي نشوف دابا، نشوف هادي. oh là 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 là، oh oh oh، كتبان زوينه، بسم الله ما شاء الله. طابلة تاع الصغار، طابلة تاع الصغار إلا بغينا ناكلو بيه، طابلة تاع الكبار، صالة قدامنا piscine. واعرة واعره. هاي في المعورية. رائعه، تبارك الله. la piscine هنا. هذا نقعدوا فيها شهرين. اوه، فنه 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 فنه. صافي نشرتو الفاطي بعدا، بغيتي تعومي؟ صافي. الله والله الا مفاجئة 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 بزاف. عرفتوا الوحدة البارح مشينا لها حالتها وياها، هادشي زوين تبارك الله. دخلي تعومي عاود، غندخل نعوم انا معاهم. شوفوا التيغاس هنا، صراحة منظر ولا أروع، منظر واعر. non دعوة calme زوينة الصراحة. هانتوما. I hop in the stew, I give me a tune. I'm too phenomenal, only exception. Do what I want, don't follow the rules. Out of this world, I'm astronomical, don't got no debt. I ain't go to school. I شوفوا نوريكم la cuisine. هادي la chambre الاولى، يبان لي كل chambre فيها تيراس. المهم البنات اللي غيسولوني على الثمن راه 1300 درهم الليله، ولقيناها غير بالكشفه، vraiment لقيناها غير بالكشفه. كاين deux chambres ولا trois chambres. هيا voilà نوري لكم. ماما هنا. نشوفوا. تبدي. هذا هو الحمام، فيه جوج حمامات ولا ثلاثة je crois، جوج حمامات ولا ثلاثه. هنا deuxième chambre صح كبيرة تبارك الله. هانتوما حتى هي فيها une terrasse. شنو باقي؟ هذا الحمام ديال الدار الكبير. اوه اوه، هذه فيها حمام، هذه بيت اللي غنديها انا. باي. alors هذه فيها بالدوش كلشي، هانتوما الدوش، هذه بحال suite. ها هما يعوموا. اجي عطيني، عطيني وحده. توحشتني في الحسيمه. حل حل. لا ما سميت سالفة. دور وجديدة مسدودة. جديد. خاصها تحل. سنة سنة. اوه توحش بعدا انا من فيه الحسيمه. فيها السكر بزاف. oh là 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 là، دايب هاد الشيء بسم الله. شوف هادي، voilà والله الا توحشتو. هاك هاك، هادي اللي جبتها، هادي اللي راه عندي. الله شوف يفي الحسيمه في البحر. شو جالسين باقي مدابزين في البحر. خلي اختك. شوفوها راني exactement هنايا en face la piscine. نقول لكم عاوتاني بغيتو النصائح، رجاء رجعوا لنا بنصائح. شوف باش نرجع لكم الفيديو ديالي كيف كنت. باش نرجع لكم اليوتيوب كيف كنت، باش نبدا نعطيكم النصائح كيف كنت، خاصني واحد شوية الوقت نستجمع نفسيتي، نسترجع القوة ديالي. كنحس راسي بحال شوية fatiguée، واخا اليوم راني الحمد لله، كنهضر لكم على هاد الايام en général. غنستجمع الطاقة ديالي. علاش كتشوفوني راني غابره شوية لكم؟ كنرتاح، كنتشارجا باش نرجع لكم كيف ما عودتكم، بالقوه، بالطاقة الايجابيه. ف impossible ان نرجع لكم بواحد الطاقة سلبيه. نجي الا عطيتكم طاقة سلبيه، ديك الطاقة السلبية غيكون فيها نصائح اللي غتفيدكم من القدام، اللي تقدر تبدل حياتكم، اللي تقدر تبدل قراراتكم المصيريه. حيت vraiment تيقوا بيا، غنرجع لكم بشي نصائح من تجاربي الشخصية اللي تقدر، اقسم بالله، تتبدل حياتكم، على الزواج، على بزاف د الحوايج، نصائح يمكن كثار من الاول. دابا كنحس براسي عامر هنا ال bagage عندي شي لما ننصحكم. غير صبروا عليا، نقاد الامور ديالي، نقاد النفسية ديالي ونجمع الوقفه، حيت الوقفة شوية راها عوجه، راها طايحه. ان شاء الله ونرجع لكم كيف ما عودتكم، بالنصائح وبالطاقه الايجابيه. هادشي اللي كاين، تسناوني عاد ان شاء الله غنرجع لكم كما عودتكم ان شاء الله. قولوا لي نتوما كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ انا بعدا توحشتكم بزاف. الا نتوما ما توحشتوش بزاف، انا توحشتكم بزاف، والله العظيم الا توحشتكم بزاف. والبارح ما طلعتش عليكم، كنت شوية عيانه وقلت اللهم نرتاح. اليوم صبحت مزيانه، عمت، بحرت، الحمد لله. داكشي علاش قلت دابا غادي نطلع عليكم ونطمنكم عليا، على الكبيدات ديالي والعزيزات ديالي وخواتاتي اللي كل شوية كيصيفطوا لي message: فين كرجاء؟ فين غبرتي؟ هانا هنايا البنات، هاني جيت، انا ديما معكم كما هي العاده. انا كما عودتكم ديما غنبقى، شوفوا، ديما غنبقى معكم مهما كان. كنبغي نقول كاع البنات شكرا لكم كاملين، البنات اللي كيسولوا فيا، البنات: رجاء، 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 رجعي، رجعي. انا معاكم، انا مشيت باش نرجع، انا معاكم، انا معاكم، كيف قلت لكم، بالروح بالدم انا معاكم وغنبقى ديما معاكم كيف ما غتبقاو حتى نتوما. باش نجلس، الله الله، حكيم، غتبقاو ان شاء الله حتى نتوما ديما معايا وغنبقاو ensemble مجموعه. عارفكم باغي تسمعوا اخباراتي وعارفاكم مهولين عليا وشنو عليا. ما تهولوا عليا ما والو البنات، انا باحسن الاحوال، ماشي احسن احسن الاحوال، لكن انا الحمد لله مزيانه، بصحتي، بعافيتي. شوفي، فاش كتكوني بصحتك، بعافيتك، بعائلتك، بخدمتك، راه الحمد لله. اش بغى بنادم كثر كاع؟ اش بغى بنادم؟ الصحة والعافية راه هي كنز الدنيا. اش بغيت؟ الحمد لله وشكر لله. نتمنى حتى نتوما نشوفكم على خير وبخير، ونتمنى انكم تحققوا داكشي اللي بغيتو، وان شاء الله انا معاكم ونبقى ديما معاكم. البنات اللي كيسولوا فين وبشحال، البنات لا عليكم، ركزوا معايا. راه ديك المرة قلت لكم وحتى اليوم غادي نقول لكم، la résidence AP2 تقريبا parmi احسن les résidences اللي انا شكريت في السعيديه، زوينة بزاف. غير هي دابا في شهر 8 كلشي عامر، عرفتوا؟ راه ما لقيناش، راه هادي وغنشدو فيها وقيلا غير يومين حيت عامرين والثمن زاد. دابا هذيك كريناها بشي 1300 ولا 1400، وصلنا حتى ل 1500 درهم الليله. ولكن تبارك الله اللي كريناها كبيرة بزاف. كنا في الاول كريناها بثمن قل من هذا، ولكن دابا البنات vraiment غلاو، شهر 8 وصحاب الخارج وكلشي باغي يتبحر، كلشي باغي يكري. ولكن راه عمارة vraiment، عماره، résidence vraiment غزاله، ولكن يعني vraiment عامرة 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 عامره، يعني ما لقيناش حنا بالكشفه، ما لقيناش، كلشي عامر والثمنه غلات. الناس اللي بغاو يريزيرفيو مثلا هنايا، عارف شنو، يحاولوا يريزيرفيو قبل، ما تخليوش لاخر لحظه، راه ما غتلقاوش بلاصتكم. عرفتوا البنات، دابا مشطه اللي دابا، شوفوا شعري، شوفوا كي راه داير، شوفوا ولا عندي فيه تقارب هنا، مع ندير داك ال shampoing anti-chute وكيبقى كيقوي ليا الشعر، وكيبقى داك اللي طلع كيطلع مقرد هنايا. عرفت مالي ولا داير ليا هكا؟ المشطه اللي كتنقذني وصاحبه المهمة الصعبة هي المشطه ديال اميراتي ستور. ديما كنهضر لكم عليها، ديما كنمشط بها، ديما كنتبعها معايا في كل زمن ومكان، اينما حللت وارتحلت، فين ما مشيت. المشطه ديال اميراتي ستور هي اللي كتهنيني بلا ما نمشي للصالون، بلا ما نمشي ندير. شوفوا عندي هنا كيف قلت لكم قرط، بلا ما نمشي للصالون بلا والو. دابا لقيتوني soit غادي نخرج soit هذا، غادي اولا هادي غادي نجمعها هكا وغادي نشف شعري بال One Step ديال اميراتي ستور. انا ننصحكم، اللي بغات تاخذ ال One Step ديال 199 درهم تاخذها من عند اميراتي ستور، راه مخيره، شحال وانا كنخدم بيها. كملت نص الاول. الصهد، شوفوا راه ما يمكنش، كتخرج الشعر بحال خارج من الصالون وحسن من الصالونات. شوفوا لي الجنب الاخر وتعرفوا الفرق. هاد الجنب الاخر معسل، شوفوا كيبان معسل، راه ماشي شعري ماشي رطب. مساك نسيتوها. Et voilà البنات، شوفوا على عينيكم القصة كيفاش كتخرج رائعه. شفتوا؟ رائعة رائعه. الثمن في المتناول، 199 درهم. غادي نخلي لكم رقم الواتساب وفي صفحة الانستغرام اللي بغات تكومونديها البنات. 199 درهم على حسابي. فنه هذه، ملي بديت كنخدم اميراتي ستور كنبارطاجي معكم اميراتي ستور، وانا نفس المشطه قسما عظما ما بدلتها، هي اللي راها عندي الصراحه. يعني راه ما عندي ما نزيد عليكم، ما عندي ما نخبي عليكم، وهادشي اللي كاين البنات. شوفوا النتيجة كليره، خيال خيال. دابا ساليت معكم الشعر ديالي ياك. دابا شنو غندوزو؟ غندوزو الوجه ديالي. شوفوا الوجه ديالي، ما شاء الله تبارك الرحمن. شوفوا هاد الحبوبات البنات بحال الحدبات، شوفوا معايا راه ما يمكنش وقيلا قرص من الناموس. شوف راه عندي حدبه هنا وحدبه هنا، الناموس مسموم، يا ربي السلامه. هانتوما غندوز معاكم دابا الوجه. شنو غندير؟ la gamme اللي كندير للوجه غادي تكونوا عارفينها، حيت البنات اللي متبعيني عارفيني انا les gammes ديال وجهي ما كنبدلهمش. راه الوجه شي حاجة لا نقاش عليها، la gamme اللي كنبداها خاصني نداوم عليها، وماشي اي gamme كنديرها لوجهي. راه وجهي شوفوا ما شاء الله تبارك الرحمن، ها نتوما no filter، no filter، ما كاين لا مكياج لا والو. هاد الحموريه اللي كتشوفها غير الزنقة ديال البحر فقط، لا اقل ولا اكثر. الجمال الطبيعي يا اختي، ازاي نحافظ على جمالنا الطبيعي؟ وجهنا ما نوضش فيه الحبوب، وجهنا تبقى فيه l'éclat. هكذا مزيان، درت شي فوق شي فوق شي باش نقدر نصور لكم. الناموس كلاني. Alors كيفاش تحافظوا على الوجه ديالكم ما ينوضش فيه الحبوب، ولا كانوا فيه الحبوب ما يمشوا؟ دابا انا sans filtre، واخا البحر وكذا راه normalement كينوض الحبوب، ولكن انا ما نوضش ليا الحبوب. علاش ما نوضوش ليا الحبوب؟ دابا انا غنبارطاجي معكم la gamme anti-acné اللي ديما ماشي غادي نبارطاجيها معكم اول مره، ولكن ديما كنبارطاجيها معكم، اللي هي الحب ديالي افيلا. افيلا واحد la marque اللي انا كنحبها. شنو كنحبها؟ كنحبها tellement هاد la gamme مصنوعة بواحد الاتقان وبواحد اش غنقول لكم، واحد المصداقية وبواحد الحب. ما كاينش اللي غتجربها ما تجيش معاها. كل بنت عندها كتعاني من l'acné، اولا كتعاني من الحبوب في الوجه ديالها، اولا عندها حب شباب، اولا داك الحبوب مجلخ ولا شي حاجة بحال هكذا، دابا تبعي معايا، غادي نعطيك ال traitement اللي غادي يهنيك ان شاء الله الرحمن الرحيم من هادشي كامل وعلى ضمانتي. اول حاجة كديريها، la gamme كتكون من ثلاثة ديال les produits. ال produit الاول gel nettoyant اللي فيه ال charbon actif وزيت شجرة الشاي، اللي هو كيحارب الحبوب، surtout الناس اللي عندهم la peau acnéique ou grasse، يعني la peau البشرة الدهنية كتنتج الحبوب، عندك هذا. la peau مزيته، عندك مزيته يعني كتنتج لك الحبوب، عندك هذا. فيك الحبوب، هذا واعر. شوفوا هانتوما، zéro parfum، zéro colorant pour la peau grasse et acnéique، يعني ما فيها حتى شي ريحه، حتى شي حاجه، يعني ما تخافيش انه يدير لك الحساسية في وجهك ولا شي حاجه. هو اللي كنغسل به انايا وغنغسل به دابا. يعني انا ما فيش الحبوب، ولكن علاش ما فيش الحبوب؟ تيكون الحب الرقيق ما فياش. علاش؟ راه كلنا كيجي واحد la période كنوض فينا حب رقيق. انا ما كينوضش لي الحب الرقيق ديال la période. علاش؟ حيت كنستخدم la gamme anti-acné ديال افيلا. Alors تبعوا معايا ستوريات واحد بواحد، غنشرح لكم les étapes وغنشرح لكم كل produit ليش نافع. اول حاجة هي غادي ندير gel nettoyant. شوفوا هانتوما ناخذو كاع، راه انا ما كنشوفوا la gamme اللي ما كنتخلاش عليها، كناخذها معايا فين ما مشيت. افيلا كناخذها معايا فين ما مشيت. شوفوا ال traitement anti-acné و traitement éclaircissant، حيت كنديرو في الليل قبل ما نعس، كن hydrater به la peau ديالي. هذا وهذا خلاص، هذا كنغسل به الوجه ديالي يوميا، من غير انه كيحيد الحبوب، كينطوي مزيان، يكون فيك المكياج كينطوي لك مزيان، كيعطيك واحد تفتيح البشرة ديالك، ماشي تفتيح بحال كينقيها. هذا واعر البنات لشي حاجة سميتها الحبوب، كيحارب الحبوب، الحبة جدبوها لك ما كتبقاش تدور عندك في الوجه. Alors هذه هي اول خطوة من traitement anti-acné ديالنا، هو هذا، كتبقاي تغسلي به. يوميا يوميا يوميا، صباح بالليل، ما كيهمش. يعني الا ما نفعكش ما يضركش نهائيا، يعني ما عندك مناش تخافي. هذا كتغسلي به يوميا. شوفوا، غسلت الوجه ديالي. هانتوما، راه غير مورا ما كتغسلو كتلاحظوا واحد l'éclat، بلاتي، كتلاحظوا واحد l'éclat في الوجه ديالكم. شوفوا، كتلاحظوا وجهكم صفا وخفاف من اي حاجة كانت فيه. l'étape الثانية هي الماسك. هذا الماسك، سمعوني مزيان، هذا ال masque pour la peau هي ديال الحبوب. هذا masque détox كيحيد السموم من الوجه ديالكم، حتى الا كان فيكم شي حبوب تحت الجلد كيخرج لكم الحبوب ديال تحت الجلد وكيعالجها. هذاك الشيء كنقول لكم البنات، الا شي وحده فيكم دارت traitement Avène، ماشي كلشي زعما، الا كانت شي وحده فيكم دارت traitement Avène، بلاتي نحلها، وخرج ليها بحال الحبوب في وجهها، تعرف انه ما عليها والو، غير الحبوب اللي كيكونوا تحت الجلد كيبداو يبانوا. لذلك ما عندكم مناش تخافوا. هذا فيه l'argile verte، فيه الطين الاخضر. دابا البنات، قلت لكم traitement anti-acné فيه ثلاثة ديال المنتوجات، فيه gel nettoyant، ال masque détox وال toner. هادو البنات بثلاثة ب 480 درهم. عارفه انه شي بنات غيجيكم غالي وداكشي، ولكن البنات راه شي حاجة efficace. بلا تمشي عند dermato ولا تشوفي هذا. اي بنت فيها الحبوب، اي بنت فيها الحبوب مقيحين في وجهها، اي وحده فيكم بغات تهلا في وجهها وتحيد الحبوب اللي معقدينها، تدخل تكوموندي هذا. غتدخل تكوموندي من اللي غنخلي لكم، دخلوا كومونديو البنات من ال site ولا من page انستغرام، بحال بحال. راه كيف شفتوا البنات، avant après، راه ما شاء الله نتائج رائعه. وقبل ما نمشي غادي نرطب ب traitement éclaircissant اللي هو كنت كترطبيه. كنديرو من الليل لليل، كيفتح، كيصفي، كيوحد لون البشرة وكيحيد الكلف. صافي، هادشي اللي كاين البنات، ونكون كملت ال night routine ديالي. et voilà. كيخيز اخذ. ياسمين بغات تشوفني كيفاش نقلعها، ياك؟ واخا، شوفي كيفاش نقلعها. شوفي البنات، دابا الماسك نشوف تقريبا. شوف شوف، كراه تفرج فيا. تتفرجي حتى انت، ياك؟ واش ندير لك؟ ندير لك؟ فيك ما الحبوب لا والو، ما عندك ما ديري به، عندك ما ديري به، فيك الحبوب لا والو. قلت لكم صافي، دابا غادي نغسلو. ها كيفاش نغسلو، كنغسلو الحبيبة ديالي بالماء. كيفاش كنغسلو الماء ياسمين؟ ديروا ماء وتحكيه. ها؟ ديروا الماء وحكيه. نديرو الماء ونحكو. ها الماء ونحكو، شفتي؟ واحد. voilà، الماء ونحكو. voilà، شوفوا الوجه، شوفوا الصفاوه، شوفوا شوفوا الوجه كيفاش كيخرج. ماشي كيفاش كيخرج، حنا ما كنهضروش على كيفاش كيخرج في النتيجة immédiatement، mais الوجه الناس مورا ال traitement، مورا ما تبع ال traitement anti-acné، البنات اللي عندهم الحبوب، وال traitement éclaircissant بالنسبة للناس اللي عندهم les taches، وبالنسبة للناس اللي عندهم الكلف، وبالنسبة اللي عندهم البقع، والناس اللي بغاو يوحدوا لون البشره. انا ال traitement éclaircissant ما كيخطانيش، و anti-acné الناس اللي عندهم الحبوب. مالكي مالكي؟ الناس اللي عندهم الحبوب يديروا traitement anti-acné، والناس اللي عندهم les cicatrices ويعالجوا الحبوب، كيبقى عندهم les traces و cicatrices، عليهم traitement anti-taches. نخلي لكم ليا هنا، اللي بغات شي حاجة تدخل تكومونديها. البنات، الوجه ديالكم اعتنيو به ب la gamme Avène، راه ما غتلقاو ما احسن. يلا قولي لهم صبحوا على خير. صبحوا خير. صبحوا على خير. صبحوا خير. bonne nuit. bonne nuit. كبيده. شوف، اقسم بالله الا حدبه ويلي بغاو نوضوا لي القرون في جبهتي. وشوف، سبحان الله، الناموس خلى كاع الكماره وكلشي وجا قرصني هنا الفوق جهة القرون. شفتوا؟ ها شوف، شفتوا؟ ها هو راه فاش كندير هكا، شوفوا صبعي كيطلع وكيهبط. وهنا عاود، سبحان الله، قرصتني، يعني غير نوض لي قرون منا قرون منا. عاد اعدائي حذاري وحذاري، الاعداء ديالي راهم كينوضوا لي القرون. بردكم. شوفوا، شفتوا؟ شوفوا شوفوا قداش صاحبتي. شوف، اويلي، صبعي كيطلع ويهبط. واش هذا ناموس ولا ما عرفتش شنو قرصني؟ فقت الصباح لقيتهم فيا. والبنات صافي، الله يهديكم، كلشي كيقول لي نوضي ما تنعسيش، نوضي، الا غتنعسي برا علاش كريتي؟ راه ماشي برا. راه هاد الدار هنا، راه هذا داخل، هاد الطراس داخله مع الدار اللي كرين. بابا كنعسش هنا، صافي غير ارتاح. غادي غير نجلس نستمتع بهذا المنظر هذا، فهمتوني؟ نجلس نستمتع بهذا المنظر هذا وغنطلع النعس. راه تبارك الله البيوت عطا الله. ها نتوما فرشت هنايا نجلس نتكا، راه ما كان لا حشرات لا والو، كاين غير النمل هنايا. النمل، النمل قتلني النمل، كل شوية نملة طالعه ليا مع رجلي. وبلا ما نوريكم واحد الناموس قرصني قداش، واحد الناموس. شوفوا، شفتوا، شوفوا قداش البنات. او نط لي حدبه، بغاو نضوري القرون هنايا، قرون منا وقرون منا. وحق الله الا نضوري الحبوب في بلاصة القرون، قرصي ناموس في بلاصة القرون. صافي غير نضوري القرون ديال الاباليسه هنايا. شوف ديال الشيطان، شوفوا شوفوا، اقسم بالله البنات الا حدبه فاش كندير هكا صبعي كيطلع ويهبط. شوف، شفتوا؟